السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كما عاهدتكم في التيك توك قلت لكم راح نلعب لكم Grand Theft Auto او GTA 5 Black Ops 2024. في بداية الفيديو حبيت نتأسف اخواننا من المغرب، من مصر، من السعودية، من العراق، لانه في هذا الفيديو راح نتكلم بالدارجة الجزائرية، لانه هذا الفيديو من طلب الشعب الجزائري، وراح نتكلم بالدارجة لانه هذا الفيديو يعني راح يكون اكثر واقعية باللهجة الجزائرية او بالدارجة الجزائرية، لانه الملابس في هذه اللعبة او لاكوست ظاهره امامكم حاليا قمت بتصميمها اليوم، وقررت نحط فيديو لانه اغلبية المتابعين طلبوني ننزل فيديو على اليوتيوب. سامحوني جماعة الخير، سامحوني المصريين، العراقيين، كل اخوتي والله على عيني وراسي، لكن في المقطع الجاي ان شاء الله راح نرجع نتكلم باللهجة اللي عودتكم عليها. Donc جماعة الخير جيتكم نتوما اللي راكم تقولوا لي منا لاكوست ومانيش عارف شوالا، هادي لاكوست 2024. C'est bon c'est bon، قلت لكم باللي تلاقيت واحد لابسها عجبتني، قلت له ما نديرها معاكم. واش عملوا واحد demandاني قري درنا لاكوست، درت لكم لاكوست مع كاسكيطه تيان. Mais كاين واحدين كتبوا لي في ال commentaire قال لك باللي تحت السروال يجي large. صاحبي انا designer game، انا ماشي طاير باش نحط لك كسمو سروال large من تحت، انا الشيطان. سروال لاكوست خضر فيه بوندا بالابيض، لوغو تاع لاكوست، الفيستا هذيك هي، ال couleur تاعها هذيك هي، فيها défaut اللي هو عندك كمام او هنايا، هادو اللي يجوا هنايا ماشي كيعيطوا لهم، هادوك راه فيهم بالابيض، دوك من بعد تسقمهم، تسمى ماشي défaut كبير. المهم وصلت على لاكوست تالي، كاين هذا وكاين زرق، الزرق من بعد نعاود نصنعها لكم، وكاين واحد اخر خضر. المهم لا علينا، هذا هو ensemble لاكوست تالي تاعنا. والناس اللي قالوا دير موسيقى تاع راي والعاب، لا انا ما نديرش موسيقى تاع راي، بصح ولا رشقه والله لا. شوفوا جماعة الخير كبات رشقه vraiment دايراش. درت لكم الاودي، بصح غادي نديرو قبل ما نروحو نركبو في الاودي، غادي نروحو نجيبو T-Max دروك، T-Mask، نروحو نجيبو T-Mask ونعاود نولي لكم. غادي نركبو في الاودي RS 3 هادي المامون نتوما تعرفوا، parce que نتوما تعرفوا كلشي. بالله عليك شطوا ولا نهار مسمش اليوم. لا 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 هادي لاكوست يلق الهطوا محلول، يلق الهوارك فاهمني، يلق كاسكيطات طير. شوفها من الداخل، خليني مني خويا عليك. شوف صحيت ولي، صحيت صاحبي والله. لا لوطو سمعتو ما بغيتو لاكوست تالي في دو تراس، هذاك انت برمي. اوه قلت كاع الوطا في مدينة يسوق وحدي، ميتين واحد معايا. وي الشعبية ديرو فيها كارو. هذيك راني كيتبري صاحبي في الظلمة. صحيح صاحبي شحال فيها مرشق. اقسم لكم بربي راه مرشق. فاوشة تالية كارو اوضي جو يا رب. مديها بزوج، مديها بزوج، مديها بزوج. ده حانوت جديد ما sérieux، طالع غير روح السيد. كمل كارو خويا نقعدو هنا تخمم. T-Max بي غادير لها mais تجيبها ساهل ساهل الحال. ندبر على صاحبي، نعرفكم شو تبغون، نعرفكم شو تبغون نتوما. تبغوا T-Max والتجلاب. هذا الربيع مجلب منا normal صار له يا هضره اخوتي والله راني مكمل فيها. هذاك الله راني جماعة، هذا 530 لا جماعة اللي يعرفوا هذا 530 لا شو ولا. فيها والو كيما تكون تعرف والو الصوالح، ماشي شرط انك تكون تعرف كلشي، راك فاهم. شكون عارف اللي غادي يكتب لي في commentaire تاع لو. ولا مشي 630 تروح تتخلط وما تعرفش فيها والو. T-Max تغلط فيه normal، فيها والو، مش شرط تعرف كل شيء. انا نعرف صوالح وانت ما تعرفهمش، انت تعرف صوالح وانا ما نعرفهمش، انت تفيدني وانا نفيدك. هذا هو بناء المجتمع، فاهمني؟ فيدني ونفيدك، علمني ونعلمك، ها كوراجيني ونكوراجيك، ماشي عايرني ونعايرك، حسدني ونحسدك، ها تعايرني ونعايرك. عندك ما يعرفش، عندك ما يعرفش يدير. صح يا ولدي. هوب كرفصوه لاكوست راحت. غادي يجري موراك بالمزبره ولا كيفاه؟ راه باغي مزبره هذا، خصك مزبره. وراك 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 سيمو بالله بالمزبره انا قاطعك. وراي وراي لاكوست ولاريني، ها ال T-Max والمزبره. اللوطو تاعك هادي اللوطو تاعك، نضربها المزبره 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 المزبره. ها تحقرو ها المزبره. غادي نديها درهم خلا T-Max لا والو. هيا جي على زرو direct. دير عليها موسيقى، موسيقى حرام. لاكوست المزبره والحقرة، الباعوش تالي والحقرة. كتب لكم ندير لكم التالي الازرق، هذا الاخضر راني داير الاخضر normalement. يبغوا شو؟ يبغوا لاكوست، يبغوا GLS T-Max. واش يبغوا؟ يبغوا تاني يبغوا البحر. طيح غير بحر، طيح لها غير بحر، حشيشه وطالبه معيشة، حشيشه وطالبه معيشة. والله جماعة الخير دومونديتوني في ال mod ما رديتهاش، ما بخلتش عليكم. قلتوا لي ديرنا لاكوست، pourtant انا ما نلبسهاش، كنت نلبسها بكري. ولاكوست فيها لبسه شابه جماعة الخير، باش نقولها لكم من دروك كونوا صريحين. لاكوست فيها لبسه شابه، mais كاين اللي يعيفوها لك، والله لا كاين اللي يعيفوها لك. هذاك اللي يلبسها ويكريسي بيها، اللي يلبسها ما يخدمش، فاهمني؟ تلقى غير في القد هذاك شوية يعيف القش تاعها. ما هي لبسه شابه لاكوست، c'est le meilleur، بصح ما لا استطيع ان اتشبه. ليش نكون نشبه؟ نكون انا ولا ما نكونش؟ باش نلبسها ونخرج برا قصتين واحد لابسها ابدا. عييت والله يا جماعة، والله لا عييت، عييت بزاف. عيني راه مضاريني les cernes، راسي راه ضارني. عباكم علاش؟ راهي الوحدة تاع الليل، والله لا الوحدة تاع الليل غادي نوريها لكم دروك. voilà راهي الوحدة تاع الليل كيما راكم تشوفوا. جماعة الخير هذا هو الفيديو تاعنا تاع اليوم. دومونديتوني في حاجة ما بغيتش نردكم، pourtant خسرت مع الناس العراق، السعودية، الخليج، مصر، ليبيا، المغرب. كانوا هما اللي طلبوني اني نتكلم باللهجة اللي يفهموها، لاخاطش الدارجة تاعنا جماعة الخير ماشي مفهومه. حنا الدارجة نفهموها هنا كوهارنا و les Algériens، oui، بصح برا ما يفهموهاش. هذه معلومة فقط بغيت نعطيها لك صاحبي. والله راني مفدق يا معينك. هذا هو الفيديو تاعنا تاع اليوم، دعموا خوكم، اعجاب، commentaire، دير subscribe، partager فيديو تاني مع صحابك مع خوتك باش المحتوى اللي كيما هذا يطلع. ودوك انا كي بديتها في لاكوستو لاريني، ماشي c'est-à-dire غادي كل يوم تولي دير لاكوستو لاريني، وكي ندير لاكوستو اريني دعمني وتسيبورتيني، وكي ندير محتوى تاعي انا ما تديهاش وما تبارطاجيش فيديو. لا، بغيت هذا المحتوى كمل فيه، دعم خوك. سبحان الله دوك رانا نشوفوا الرداء، الدعم، الانسان يتعب ما يدعمش، هذا تعب جماعة الخير، هذا محتوى، هذا الناس تعبوا باش خدموا لك jeu 10 سنين هما يصنعوا لك في jeu. جيت تقول لي لا شكي لا منا دير لي مش عارف انا عربي وقدير ولا شوية. يا جماعة شوية، خلوني نحس باني عايش في مجتمع يستاهل، عطوني احساس باللي اني عايش في مجتمع يستاهل انك تتعب عليه. parce que ساهل درك ندير live نبدا نطيح، هذه اسهل حاجة، اسهل حاجة انك دير live وتبدا تكفر، بصح لا. donc جماعة الخير والله انا عيان، راه نص الليل فيها مونطاج صوالح باش نحط معكم فيديو. تهلاو في رواحتكم، ريسبكتيكم بالبزاف، نتوما خوتي نموت عليكم، وما تنساوش دعم خوك بالاعجاب ودعم خوك بال partage و commentaire، وخلوا هذا المحتوى يبان. السلام عليكم.